وايه اهميه البركشن؟ This is very important. كل حاجه عندي انا في البطنه او في الكلينيكال ليها رولز. حفظت الرولز هتتحط على اول السكه وهو تمشي لوحدك. هتمشي زي السكينه في ايه؟ الحلاوه دي، زي السكينه في الزبده او زي السكينه في الجاتوه احلى. ماشي؟ فعرفت الرولز خلاص اتحطيت هتمشي عدل على طول. ايه بقى البركشن؟ البركشن ده انا بخبط على حاجه عشان اشوف الصوت اللي هيطلع لي اسمعه بودني. هيطلع عندي صوت حاجه من اتنين، يا صوت كده ده اسمه ريزونانس، ده كده ورا ايدي فيه هوا. يا صوت كده ده اسمه ضل، ده كده صامت ورا ايدي مفيش هوا، في حاجه حاجتين بحرف الميم، يا ماس يا ميه. خلاص؟ يبقى ريزونانس تحت ايدي فيه هوا، ضل تحت ايدي فيه يا ماس يا ميه. يبقى بدل ما اشق بطن العيان بالسكينه واشوف تحت ايدي فيه ايه، لا ده انا ممكن اعمل بروسيجر اسمها بركشن، اشوف ايه اللي تحت ايدي من غير ما اذي العيان بتاعي. هبركش ازاي؟ جرى العاده ان انا بخبط بالميدل فينجر بتاع الرايت هاند، ولازم الضفر يكون مقصوص على الميدل فارنكس بتاعت الميدل فينجر بتاع الليفت هاند. يبقى بخبط بصباعي الميدل على العقله اللي في النص بتاع صباع الميدل بتاع الليفت هاند. وعشان اخبط على الليفت هاند بسرعه بقى بسرعه عشان الناس كلها بتصلك وسايباني. مايكل برضو؟ لا مايكل تلاقيه في الشارع لسه قاعد. ايدي الشمال اللي هخبط عليها لازم كلها تكون محطوطه على جلد العيان في المكان اللي هحطها فيه، يعني ما الاقيش صباع طاير في الهواء ولا في هواء معدي من تحت اي صباع، بشوف مناظر ايدين غريبه. يبقى الحته اللي هحط فيها ايدي لازم تبقى ايدي كده والصوابع متفرطه كده، ما ينفعش اعمل بركشن وايدي لازقه في بعضها او صباع طاير في الهواء، لازم ماسكه الجلد كله وايديها متفرطه واخبط على زي ما اتفقنا. بخبط كام خبطه؟ خبطتين، 2 1 2 1. الشغل بتاعكم في الامتحانات اللي بتقعدوا تعملوا لي كده ده كده ده بيجنن الممتحن. اوكي؟ فخبطتين 1 خبطتين 1. الحركه بتاعت ايدك السنتر بتاعها ده بخبط كده ما بخبطش كده. شغل الشواكيش ده مش عندي، خبطه كده. خلاص؟ يبقى هعمل كده خبطتين 1 واعمل كده خبطتين 1 واعمل كده خبطتين. اوكي؟ ده الميكانيزم هاو تو بيركشن. ايه الرولز اوف بيركشن بقى؟ هو في رولز للبيركشن؟ كل حاجه عندنا ليها قواعد. ايه الرولز اوف بيركشن؟ I do have 3 rules of percussion. Number 1، هو انا بخبط عشان اشوف ايه؟ عشان اشخص يا ماس او اورجن يا ميه اسد. يبقى انا عايزه اجيب حاجه لما اخبط هسمع صوت ايه؟ ضل. يبقى ما ينفعش ابتدي من حته ضل عشان اخش في حته ضل، مش هعرف امتى الضل الثانيه جاتلي. يبقى بالمخ كده I should start from an area which is to detect an area which is dull, and this is the first rule of percussion. يبقى first rule of percussion I must start from an area which is resonant وراها هواء to detect an area which is dull، يا organ يا ماس يا ماي. الرول الثاني بتقول لي ايه؟ نكتبها وبعدين نشرحها. الرول الثانيه بتقول صباعي اللي انا هخبط عليه لازم يبقى بارالل للبوردر او الايدج بتاع الحاجه اللي انا هجيبها. بمعنى انا عايز اجيب الابر بوردر اوف ذا ليفر، الابر بوردر بتاع الليفر هنا ترانسفيرس، يبقى صباعي اللي هخبط عليه لازم يجي بارالل ليه، لازم احطه كده وانزل ريزونانت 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 يجي لي ضل. ما ينفعش احطه عكسه وانزل كده، ما ينفعش. عايز اجيب الرايت بوردر اوف ذا هارت، هو الهارت فين؟ هنا، ده الرايت بوردر بتاعه وعايز اجيبه، يبقى صباعي اللي هخبط عليه لازم يتحط فيرتيكال عشان اجي كده اجيب البوردر، ما ينفعش احطه ترانسفيرس وامشي كده، ما ينفعش. عايز اجيب الاسايتس، العيان نايم دي بطنه وده الكوستال مارش، الاسايتس بتاخد المنظر ده، كل ده ميه. خلاص؟ ازازه بيبسي مليانه جيت ميلتها، الميه هتاخد المنظر يو شيب فوق، ده اليو شيب. عشان اجيب الاسايتس لازم اعمل بركشن اجيب الابر بوردر بتاع الاسايتس، ولازم اعمل بركشن اجيب السايد بوردر بتاع الاسايتس، يا يمين يا شمال. يبقى لما اجي اجيب الابر بوردر صباعي لازم يبقى ترانسفيرس، لان الابر بوردر ايه؟ ترانسفيرس.
يبقى اجيب صباعي كده ترانزفيرس واخبط وانزل عشان اجيب الابر بوردر. عشان اجيب السايد بوردر ما ينفعش امشي كده، لازم اظبط صباعي كده يبقى باراليل واجي كده. خلاص؟ يبقى القاعده نمره 2 بتقول ان صباعي اللي هخبط عليه لازم يتحط باراليل للايدج بتاع الحاجه اللي انا هجيبها. لو الايدج ترانسفيرس صباعي ترانسفيرس، لو الايدج فيرتيكال صباعي فيرتيكال. القاعده نمره 3 بتقول لي ايه؟ القاعده نمره 3 فيري نايس. بتقول لك لو حضرتك عايز تعمل بيركشن عشان تديتكت حاجه لازقه في ايدك على طول تحت ايدك، هيبقى لايت بيركشن. يعني ايه لايت بيركشن؟ يعني بحنيه، هخبط بحنيه بالراحه. لو انا عايزه اديتكت حاجه بعيده عن ايدي او بيني وبينها اورجن في النص، هخبط جامد، يبقى البيركشن بتاعي يبقى هيفي بيركشن. بمعنى لو انا عايزه اجيب الابر بوردر اوف ذا ليفر هجيبه بالهيفي بيركشن. ليه؟ لان الليفر فيه بيني وبينها هنا ايه؟ لانج، ففي اورجن، يبقى لازم اخبط جامد عشان اجيب الليفر. ماشي؟ لو انا عايزه اجيب الهارت في البير اريا زي ما هنقول في الكارديولوجي لما نيجي نشرح ايه البير اريا دي اريا هنا فيها الهارت مفيش فوقيه لانج، متعري ما فيهوش لانج، يبقى كده لما اجي اخبط الهارت لازق تحت ايدي على طول مفيش لانج، يبقى لازم اخبط في الحته دي باللايت بيركشن. بينما لما اجي اخبط عشان اجيب الرايت بوردر بتاع الهارت، طب ما هو نفس الهارت، بس لما اجي اجيب الرايت بوردر بتاعه هتبقى هيفي بيركشن. ليه؟ لان في بيني وبين الهارت انا عندي هنا في ايه؟ في لانج. نعم. لا ما ينفعش. هقول لك ليه؟ لان حضرتك لو هو بيقول لي لو انا طبقت القاعده كله هيفي، ما هيجي اقول لك لا. طب ما حضرتك لو جيت في البير اريا تحت ايدك هنا على طول في الهارت، لو عملت لايت بيركشن هيجي لك الهارت، لو عملت هيفي بيركشن هتفوت الهارت وتجيب لي اللانج اللي تحتيه، هيطلع عندك ريزمو. كل قاعده محطوطه، هم الناس مش عبت ولا هبت، اللي قبلينا فاهمين كويس قوي ما بيقولوا ايه. فلما اجي اعمل بيركشن سيل اللانج هنا في الحته دي مفيش بيني وبينها حاجه، هتبقى لايت بيركشن. اللانج كلام. لو انا جيت عملت بيركشن لللانج فروم ذا باك لازم تبقى هيفي بيركشن. ليه؟ because muscles of the back are thick muscles. خلاص؟ يبقى القاعده الثالثه بتقول لو حضرتك بتعمل بيركشن تو ديتكت ان اورجن او حاجه لازقه في ايدك على طول هيبقى لايت بيركشن بحنيه. لو جيت عملت بيركشن تو ديتكت ان اورجن بعيد عن ايدك او بينك وبينها اورجان في النص او ثيك ماسل لازم تبقى هيفي بيركشن. يبقى دول الثلاث قواعد بتوع البيركشن، هطبقهم هتلاقي نفسك ماشي زي السكينه في ايه؟ في الكاتو. قلنا نبتدي بقى نشوف البيركشن في ايه. نمبر 1 بيركشن يا جماعه في اي سيستم سواء كارديو سواء تشيست سواء ابدومين. اول نقطه للبيركشن في الثلاثه سيستمز بيركشن اوف ذا ابر بوردر اوف ذا ليف. يبقى نمبر 1 upper border of lip. يبقى لو كارديو هبتدي بالابر بوردر اوف ذا ليفر، لو ابدومين ابر بوردر اوف ذا ليفر، لو تشيست ابر بوردر اوف ذا ليفر، لانه علامه غايه في الاهميه. هبركش ازاي للابر بوردر اوف ذا ليفر؟ هو نورمالي الابر بوردر اوف ذا ليفر السات بتاعه فين؟ فين ايه؟ في لفت رايت انتركوستال سبيس. فين؟ هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا؟ برضه بتمشي. قلت اي علامه اقولها لازم خط عرض وخط طول. يبقى لما اجي اقول ابركاز الابر بوردر اوف ذا ليفر النورمال بوزيشن بتاعه الفيفث رايت انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين. انا عايزه اشوف مكانه الصح ولا لا. يبقى I'm going to start من فوق. هعد ازاي؟ صباع واحد على ستيرنم وابتدي انزل، هلاقي ايدي تعدي على الستيرنم على انجل في النص كده، ايدي تطلع وتنزل، ودي موجوده حتى في ادخن الناس، دي لاند مارك ملاسكو موجود. يبقى صباع على الستيرنم انزل الاقي ايدي طلعت ونزلت على انجل. This is called the sternal angle او the angle of loop. همشي معاها كده على اليمين هلاقيها ماسكه في ريب. This is the rib number 2. يبقى اول سبيس تحت الريب ده هي second intercostal space، هحط فيها صباعي parallel للسبيس. اوكي؟ في الميد كلافيكولار لاين. يبقى العين لازم تكون الحته دي متعرفه، واخبط اول خطتين تحت ايدي لمبه ريفرس، هروح نازله في الثاني parallel للسبيس واروح مخبطه هيفي بيركشن ريفرس، اروح نازله في الرابع. اول ما هننزل في الرابع تلاقي صباعك بقى ترانسفيرس. خلاص حققت القاعده نمره 2 parallel للبوردر اوف ذا ليفر، وانا محققه القاعده نمره 1 لاني بستارت فروم ان اريا which is reference. يبقى حققت اول قاعدتين. والقاعده الثالثه بعمل هيفي بيركشن لان بيني وبين الليفر هنا عندي لانج.
يبقى كده 4 اخبط الاقيه ريزونانس، اروح نازله 5 مخبطه سامعه امبيرد نوت او دال. دي لازم تبقى ليفر؟ لا، ممكن تبقى upper border of liver، ممكن تبقى بلورال effusion، ممكن تبقى ماس في اللنج، ممكن تبقى ماس في البلورا. اعرف ازاي؟ هعمل حاجه اسمها تايدال بيركشن. يعني ايه تايدال بيركشن؟ اسباب تو اسك بيشنت اقول له ايه؟ خد نفس جامد واكتمه ما تخرجوش. هياخد بصوا كلهم بيروحوا يعملوا لك ازاي؟ لا، تاكد عليه ما يخرجش. يبقى ها اكتم. هو لما خد نفس وكتمه جوه اللنج بقت انفليتد، زقت الليفر فين؟ لتحت. انا كنت مخبطه كان ضل، اروح مخبطه تاني والنفس جوه اللي كان ضل بقى ابصم بال20 and this is the upper border of the lip and this is called tidal percussion. يبقى percussion of the upper border of the liver is done by heavy percussion واسمه tidal percussion. وقلنا normally البوزيشن بتاعه او مكانه في الفيس right intercostal space with clavicular line. مهم ان انا اجيب الابر بوردر اوف ذا ليفر؟ طبعا عشان انا اعرف الليفر دي كبرت ولا لا. فرضنا حضرتك جيت عملت بالبيشن للليفر اوكي وحسيت الرايت بوردر، احنا قلنا نورمالي الرايت لوب ما ينزلش تحت الرايت كوستال مارجن. لو انا جيت عملت بالبيشن لقيت الليفر نازلت تحت، يبقى كده الليفر احتمال حاجه من اتنين، يا الليفر كبرت فنزلت يا الليفر اتزقت من فوق فنزلت. هعرف ازاي؟ لازم اجيب الابر بوردر. لقيت الابر بوردر في الخامس وانا حاسه الرايت لوب من تحت، يبقى كده لازم تكون الرايت لوب ايه؟ كبرت. لقيت الابر بوردر مش في الخامس نزل تحت، يبقى ما بقولش بقى ان هي كبرت، بقول انا حاساها، لانها ممكن تكون في الحاله دي اتزقت. مفهوم اللي انا بقوله؟ This is very important. يبقى ما اقدرش ادي كومنت اذا الليفر كبرت ولا لا الا لو الابر بوردر في مكانه وانا حسيت الرايت لوب من تحت، يبقى كده الرايت لوب كبر. مش في مكانه نزل بقى في السادس او في السابع، يبقى تقول لي انا حاسه الليفر من تحت الكوستال مارجن اوكي، لكن ممكن تكون مزقوقه من فوق. This is important. طيب هتركز ايه تاني في الابدومن؟ نمبر 2 percussion of Thromb's area. وما هي Thromb's area؟ Thromb's area دي حتة الناس اختلفت فيها. في ناس تقول لك يا دي مهمة جدا، في ناس تقول لك لا دي اهميتها انقضت وبقت مش مهمة. احنا عشان نغطي هنشرحها ونفهمها، وما دام حد سألك عليها يبقى بالنسبة له مهمة فلازم تكون عارفها. ايه Thromb's اريا دي؟ هي اريا بالظبط مكانها مكان ايدي كده هنا. بتعمل ايه هنا دي؟ فوق الاير بابل اللي موجودة فين؟ في الستومك. فلما اخبط عليها لازم تبقى ريزو. لو حضرتك قعدت واكلت دي كروم لوحدك هيبقى في اير بابل في الستومك ولا لا؟ طبعا. لو اكلت خروف لازم يبقى عندك اير بابل. عارف لو مفيش اير بابل في الستومك والستومك بتملينا اكل من اول لاخرها تموت. خلاص؟ فالاير بابل دي جزء اساسي من الستومك فلازم تكون موجوده، ولذلك تروبز اريا دي لازم تبقى موجوده ولازم تبقى ريزون لانها فوق الاير بابل اوف ذا ستومك. ايه تروبز اريا دي؟ عباره عن معين او متوازي مستطيلات موجود في هذا المكان، وطالما قلنا معين يبقى هو يحده كام نقطه؟ 4 في المكان ده بالظبط. نقطتين لاترال ونقطتين ميديال. النقطتين اللاترال سهلين قوي، الاثنين بيقعوا على نفس اللاين اللي هو الميد اكسيلاري لاين. النقطه اللي فوق عند الريب نمره 9 والنقطه اللي تحت عند الريب نمره 11، وهنعرف ازاي نعمل. خلاص؟ يبقى دول سهلين قوي. تعالوا نشوف النقطتين الميديال. النقطتين الميديال النقطه اللي فوق سهله جدا مكان الايبكس، بس مش هقول في الامتحان مكان الايبكس، هقول على طول هو ايه مكان الايبكس. يبقى هقول فين؟ في الفيفث ليفت انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين. النقطه اللي فوق خلصت، فاضل لي اخر نقطه دي فين؟ في الايبكس نمره 8 كوستو كوندرال جانكشن، يعني داخله ميديال شويه كده. يبقى ده متوازي الاضلاع او الرومبس اللي انا بتكلم عليه. صباح الخير. يبقى اشرب بن قبل ما تيجي. This is Thromb's area. يبقى لما اجي ارسمها ازاي؟ لو انا عندي ده الشست بتاع العيان والابدومين اوكي، ودي ستيرنم عامله كده، وده الكوستال مارجن كده، وعندك الريبس كده. ده الميد اكسيلاري لاين.
ادي الريب نمره 9 سي مثلا، وادي الريب نمره خليه تحت شويه. ده الريب نمره 9 وادي الريب نمره 11، يبقى دول النقطتين بتوعي. هاجي ميديال بقى، ده الفيفث، ده ميد كلافيكولار لاين، وهعد هجيب دي الفيفث سبيس اهي نمره 5، وده الايت، قولي بقى مثلا 6 و7، الايت كوستوكوندرال جانكشن. لو وصلت دي كده وكده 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 يبقى this is my Troves area. خلاص؟ هاجي Troves area دي واروح ماسحه الهيصه دي ومكبراها لك عشان اوريك هعمل بركشن ازاي. كل ده كده، والمتوازي المستطيلات اللي كان عندي ده انا هاجي اكبره لك بهذا المنظر. يبقى كده 9 وكده 11 وكده 5، يبقى طالع لفوق شويه وكده 8، وادي تروبز ايه. هعد ازاي؟ الدنيا هاصل، هقول لك تعد ازاي. نفس الحكايه، ايدي على السترنم هتنزل هنلاقي الانجل اوف لوبس، همشي معاها كده الاقيها ماسكه في انهي ريب 2، يبقى اللي تحتيه السكند سبيس. هعد ادي تاني سبيس، اللي تحتيه على طول تبقى 3، اللي تحتيه على طول تبقى 4، اللي تحتيه على طول تبقى 5. اخش ميد كلافيكولار لاين، اول نقطه دي عندي ادي اول نقطه. خلاص انا كده في الفيفث انتركوستال سبيس. الريب اللي تحت ايدي على طول هيبقى الريب نمره 6، مش عايزاه. هنزل تحتيه هيبقى الريب نمره 7، مش عايزاه. هنزل تحتيه هيبقى الريب نمره 8، واخش ميديال سنه واحط النقطه الثانيه. يبقى كده جبت النقطه دي. مش هشيل ايدي من على الريب نمره 8، هفضل ماسكه الريب نمره 8 في ايدي وماشي عليه ماشي عليه الى ان اصل فين؟ ميد اكسيلري لاين، واروح نازله الريب اللي تحتيه يبقى ده نمره 9. هفوت اللي تحتيه 10 مش عايزاه، واروح نازله اللي تحتيه 11 واحط النقطه بتاعتي كده. لو حضرتك جيت تعد لي 9 و11 من هنا مش هتعرف، ولو جيت تعدهم من هنا مش هتعرف، لان في الميديال هنا كله بعد 8 كله بيبقى لازق في بعضه، مش هتعرف تجيب 9 و11. فانا اجيب 8 وامشي مع 8 لغايه الميد اكسيلري لاين، واعلم على 9 واعلم على 11. يبقى عرفنا ازاي نجيبها؟ يا حبيبي انا بقول لك تعرف ازاي. الامتحان ده وضع مختلف، لو قال لك علم يبقى علم، ما قالكش علم بايدك هتوري له كده وكده وكده. يبقى دي ستروبز اريا، ومتفقين انها لازم تبقى ريتن. هاو ام اي جوينج تو بيركاس؟ لو انا عندي ماس جايه لي من هنا من اليمين عامله لي ضلمس كده، وماس جايه لي من الشمال عامله لي ضلمس كده، وماس نازله لي من فوق عامله لي ضلمس كده، وماس جايه لي من تحت عامله لي ضلمس كده، اخر حته هتبقى ريزونانس فين؟ That is why I'm going to start my percussion from the center عشان اطبق اول قاعده. يبقى اول قاعده بتقول لي I start from an area which is resonant. فلو جاي لي ضلمس من فوق ومن تحت ومن اليمين والشمال، اخر حته لازم تبقى ريزونانس هي في السنتر، ولذلك انا هبتدي من السنتر. طيب لو انا اللي جاي لي ماس من فوق او من تحت، الماس هتبقى ترانسفيرس، يبقى اول حطه لايدي هتبقى ترانسفيرس. هحط ايدي واخبط في السنتر واتاكد انها ريزونانس، واروح طالعه لفوق مخبطه واشوف في ضلمس جاي من فوق ولا تحت ولا لا، واروح نازله تحت مخبطه واشوف في ضلمس جاي من تحت ولا لا. خلاص؟ ده فوق وتحت، عايزه يمين وشمال، ينفع هتبقى ايدي كده، اروح عاوجه ايدي عشان اطبق القاعده الثانيه تبقى بارل للبورد، واروح مخبطه في السنتر متاكده ان هو ريزونانس، واروح جايه شمال العيان ومخبطه واشوف في ماس جايه من الشمال ولا لا، وجايه يمين العيان ومخبطه واشوف في ماس جايه من اليمين ولا لا. يبقى بركشن اوف تروبز اريا، ايدي في السنتر بخبط ريزونانس، اطلع لفوق اشوف في ضلمس ولا لا، وانزل لتحت في ضلمس ولا لا، اظبط صباعي سنتر ريزونانس، واجي يمين اشوف في ضلمس ولا لا، واجي شمال اشوف في ضلمس ولا لا. ويجي لك السؤال الشهير وات ار ذا كوزز اوف ضلمس ان تروبز اريا. لو انا عندي دي تروبز اريا، ماس جايه لي من اليمين هتبقى ليفر، ماس جايه لي من الشمال هتبقى سبلين، ماس جايه لي من فوق هتبقى لانج او فلورال ماس او فلورال افيوجن، ماس جايه لي من تحت هتبقى كانسر كولون او كانسر ستومك. حفظت؟ ما حفظتش، فهمت؟ خلاص؟ يبقى these are the causes of dullness in Troves area. وعرفنا ايه اهميه Troves area وهاو تو بيركاسن وايه الكوزز اوف dullness فيها، ونخش على نمره 3 في البركشن. Number 3 we are going to percuss for ascites. And percussion of ascites is very very important. ما حدش بيخش على حاله abdomen وما بيتسالش how to percuss for ascites. وعلى فكره ascites
بتتكتب بحرف الاي مش الار. اسايتس مش اسايتس. اوكي؟ اسايتس. percussion of ascites احنا تقريبا قلناه. how to percuss for ascites. اولا how to detect the presence of ascites. I do have 3 methods. الميثودز دي بتعتمد على الاماونت of ascites. يا عندي minimal amount كمية صغيرة قوي، يا عندي moderate amount، يا عندي huge amount. عادة لو قال لك percuss for ascites يبقى هو عايز المودريت اماونت، ودي اللي انا ببتدي بيها. المودريت اماونت دي بجيبها بالبركشن بطريقه اسمها شيفتنج دان. ايه هي شيفتنج دانلس دي وازاي هعملها؟ انا قلت العيان وهو نايم الاسايتس بتاخد حرف اليو شيب. هعملها على نفسي الاول عشان كلكم تشوفوا. يبقى I'm going to start. لازم اجيب الابر بوردر بتاع الاسايتس والسايد بوردر بتاع الاسايتس يا يمين يا شمال. لازم اشوف ايدك اتحطت اول ما اتحطت في الميدل لاين. حطيت ايدي في الميدل لاين، مش هتيجي من فوق قوي لان انا قايله ان الليفر هنا نورمالي بتاع 3 فينجرز، فعند 3 4 فينجرز واحطها في الميدل لاين فوق الامبلايك وهنخبط. طبعا لايت بركاشن لان تحت ايدي على طول اسايتس الاقيها ريتم وانزل لتحت الاقيها ريتم وانزل لتحت الاقيها ريتم وانزل لتحت. ممكن الاقي دالنس يبقى ده اسايتس، لقيت كده دالنس. اوكي؟ طيب عايزه اجيب السايد بوردر. ينفع تيجي من نفس المكان الدال؟ اول قاعده بتقولي لازم تيجي من اريا ويتش ايز، يبقى ينفع تيجي من نفس المكان اللي كان دال. لازم اروح طالعه بايدي فوق تاني واتاكد ان دي ريزونانت واروح مطبقه القاعده الثانيه. صباعي يبقى بارل للبوردر واروح لافحه صباعي تاني بقى بارل للسايد بوردر وابتدي انزل بقى يا يمين يا شمال. ريزونانت ريزونانت ريزونانت. جالي دالنس. جت دالنس هعمل ايه؟ كلكم بتوع عينين نقلب العيان الناحيه الثانيه. سوري لقيت دالنس هتكمل تشيلد فلات. يبقى ده طب ما هو كله هيطلع دال يا دكتوره. ما انا عارف دال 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 الى الفلانس. خلاص وصلت للفلانس. الفلانس دال. هنايم العيان على الاوبوزيت سايد. اقول له نام. انا بعمل يمين، نام على جنبك الشمال. الراجل هينام على جنبه الشمال. هستنى نص دقيقه او دقيقه. لو في ميه عندي هتروح نازله تحت وشويه الهواء اللي موجودين هيطلعوا فين؟ في اعلى حته اللي هي فين؟ في الفلانس. هروح مخبطه اللي كان دال بقى resonant. This is called shifting. Shifted from dullness to resonant. يبقى this is shifting dullness. ابصم بال20 ان this is ascites. طبعا انت لازم تكون ذكي وعندك فطنه. لو انت عندك ليفل كبيره هنا ما تجيش تبركس الناحيه دي، تبركس الناحيه الثانيه. لو عندك سبلين كبير هنا ما تبركسش فوق سبلين لانه هيديك دالنس. بركس الناحيه الثانيه. ماشي؟ فابعد عن الاورجان الكبير عشان ما تضايقكش في البركشن. كنت متوقعه انكم هتسالوني ليه يا دكتوره ما بنقفش عند اول ما نلاقي دالنس وليه بنكمل لغايه الفلان؟ ما احنا ممكن نقف هنا بدري ونقلب العيان. ليه؟ لان حضرتك ممكن تكون كميه الميه اللي في البطن كتير. طب لما تبقى الاسايتس كتير بيبقى كميه الهواء صغيرين محشورين هنا فوق وهو نايم بيبقوا في الحته دي. اوكي؟ لما اجي اقلبه انا كده جبت خلاص الابر بوردر وهو نايم. وقفت هنا وجيت لوحت صباعي وخبطت. وقفت بدري لان كميه الميه كتير والهواء قليل، فوقفت بدري خالص هنا ما نزلتش لغايه الفلانس. هقول له يا حماده من فضلك نام على جنبك الشمال يا حبيبي اليمين. بصوا انا ما وصلتش لغايه الفلانس، انا وقفت بدري. شويه الهواء الصغيرين اللي كانوا عندي لما هو اتقلب كده هيبقوا في اعلى حته. اعلى حته اللي هي فين؟ لما اتقلب فين؟ في الفلانس. اوكي؟ طب انا ما وصلتش للفلانس، انا وقفت بدري اول ما لقيت دالنس. حاجه اخبط الاقيها برضو ضل. اقول لك لا دي مش اسايتس دي ماس، بينما اتيز اسايتس. امال ليه بقت ضل تاني؟ لان انا وقفت بدري ما كملتش لغايه الفلانس والهواء قليل، فلما الولد اتقلب شويه الهواء القليلين طلعوا في الفلانس، لكن مش جايبين ايدي لان ايدي تحت هنا. انا وقفت بدري. اتفهمت يا جماعه؟ فلازم ايه؟ مين اللي قال تق؟ انا اللي تق ليه؟ ايه اللي انت مش فاهماه؟ شويه هواء صغيرين موجودين هنا وهو نايم موجودين هنا. لما اتقلب الهواء ده بقى هنا صغير مش جاي لغايه تحت هنا، صغير هنا. خلاص؟ انت كده لما جيتي وهو نايم عملتي بركشن الدالنس جات لك بدري لان الهواء قليل، فوقفت ايدك هنا ما كملتيش للفلانس. لما جيتي قلبتي العيان الهواء قليل، الهواء بقى في الفلانس مش واصل لايدك هنا. فانت في الاول وهو سوباين كانت ضل ولما اتقلب برضه لسه ضل. هتقولي دي مش اسايتس دي ماس.
بينما هي اسايتس. ليه ما جبتيش الشيفتنج دالنس؟ لان انت ما وصلتيش للفلانكس. فهمتيني؟ فلما تبقى كميه الاسايتس كبيره شويه ما ينفعش حضرتك تقف، ولقيت وقفت بدري ما ينفعش تقف بدري، لازم تكمل تيلت فلانكس، لانه لما بيتقلب شويه الهواء الصغيرين بيوصلوا للفلانكس ما بيجوش تحت ايدك اللي وقفت بدري. ممكن لما نقلبه نعمل الفلانكس على طول. لا يا حبيبي، لازم توصل كده، ما ينفعش، لان انت اساسا ما بتشيلش صباع. يعني مش مثلا وهو نايم بوقف واقول له اتقلب وانا صباعي مكانه، ما بشيلش ايدي كده وارجع احطها. نبل. يبقى بوصل لقيت دالنس، اكمل اعرف الدالنس فين واكمل لغايه الفلانكس وما اسيبش ايدي واقلبه واستنى واخبط اللي كان ضال بقى ريزونانت. ذيس از اسد. نعم. الهواء ده بتاع الكولر. الهواء ده بتاع الانتستين وبتاع عين. لا عين في الهواء لا. نمو بريتونيا بقى ما فيش. طيب لو انا عملت شيفتنج دالنس، طب فرضنا حضرتك جيت خبطت ريزونانت وصلت للسيمفيسيس وهو ريزونانت، ما يهمكش، دونت بانيك، حط ايدك ووصل للجنب، وصلت لغايه خالص الفلانكس ريزونانت كده وريزونانت كده، مفيش اسايتس بالشيفتنج دالنس. لكن احلف ان العيان ما عندوش اسايتس، ممكن يكون مينيمال اماونت اللي هي ايه، اقل من نص لتر، اقل من 500 ملليلتر. اجيبهم ازاي؟ اجيبهم بطريقه اسمها الني البو بوزيشن. ايه بقى الني البو بوزيشن؟ ده العيان بتاعي، ده السرير، وده العيان بتاعي. عيان بيرحم. This is my patient. نايم على السرير. This is the knee elbow position. اوكي؟ حلو اهو، مطلع راسه ومبسوط كده. كلكم بتقولوا prayers position. Sorry, it is not prayers position. Prayers position في السجود بنبقى كلنا راسنا لتحت، نبقى عاملين كده. لا، it's not like this. لازم حضرتك تبقى parallel للسرير، يعني بطنه دي parallel للسرير. خلاص؟ يبقى عينان هتقول له نام على كوعك وينام على ركبك، يسند على ركبه ويسند بكوعه وراسه لفوق، ما بتبقاش عامله كده. وزي ايه؟ انت اضرب الجمل الحقيقه. ايه؟ وهروح جايبه ايدي وحطها فين؟ انت يا ابني في ايه؟ واروح حطها من تحت. يبقى هو نايم كده، ايدي بقى على بطنه من تحتيه كده واروح مخبطه على ايدي من تحت. لما العيان يبقى نايم وانا ايدي كده من تحتيه على الامبلايكس مكان ما واخبط، وايه اللي فوق ايدي جوه بطن العيان؟ لا ها نورمالي الانتستين، فلازم تبقى ريزون. لو انا عندي مينيمال اماونت بقى زي ما حماده قال لنا فيري سمول اماونت اوف اسايتس، وعملت الوضع ده، شويه الميه هيجوا يبقوا ايه؟ في ايدي هنا في الامبلايكس، فلما اخبط هنا الاقيه ده. This is the method how to detect for المينيمال اماونت اوف اسايتس. انت اسمك ايه؟ ايوه يا عمرو. انسى يا عمرو، فشرحتها قبل كده، قلت ايدي كده اهو تحت بطن العيان اهي، بطنه كده وايدي جايه كده وخبط. ودي بتتعمل؟ لا بتتاكل. لا مش قصدي، يعني فعلا ممكن تتعمل؟ بتتعمل زي ما حاجات كتير بتتعمل. خلاص؟ التراساوند يا ابني يرحمنا. زمان لا كان في التراساوند ولا كان في MRI ولا كان في سي تي، كنا بنشخص بايدينا عشان كده اهميه الكلينيك. نمرة 3 بقى، لو انا عندي ماسيف اسايتس او هيوج اماونت اوف اسايتس، هعمل طريقه اسمها ترانسميتد ثريل. ترانسميتد يعني حاجه تو ترانسميت سامثينج، اجي اقول لك ترانسميت مي يور بيبر مثلا، يعني ناولني او وصل لي، يبقى ترانسميت يعني يوصل من مكان لمكان. ايه الترانسميتد ثريل؟ لو انا عندي اسايتس ماليه البطن كلها، صعب ان انا اعمل شيفتنج دالنس، بتبقى كميه الهواء قليله قوي، واقلب واعمل قليله، فاروح اعمل حاجه اسمها ترانسميتد ثريل. I'm going to ask the patient، اقول له يا حماده من فضلك حط لي ايدك على بطنك كده. هيحط ايده على بطنه كده، وانا عندي ايدتين، ايد هحطها لازقه في الجلد كده، والايد الثانيه هعمل بيها موجه، هخبط على الجلد كده، يبقى الايد دي ايا كان، ممكن احط ايدي كده او كده، والثانيه عشان تشوفوا هعمل كده. ليه؟ عشان بطنه مليانه ميه، انا بعمل كده على انيشيت ويف انسايد الابدومن،
لو انت عندك بالونه جلد او مليانه ميه وتروح خابط كده هيبقى في ويف جوه في الميه، هو ده اللي انا عايزه اعمله. الويف دي هتلقاها بايدي الثانيه، فايدي الثانيه دي لازم تكون لازقه كومبليتلي على بطن العيان كده، الحركات بتاعتكم دي بتطيروا لي ايديكم في الهواء دي ما تحسوش حاجه، يبقى ايدي تبقى نايمه خالص على بطن العيان والايد الثانيه بعمل ويف كده وهو ايده في النص. لو انا حسيت ترانسميشن بتاع الويف زي ما انت بتتكلم كده بتحس ايه؟ فايبريشن، هتحس ده بالظبط الاحساس ده هنا. يبقى هنا اهو دي لازم يكون في عندي ويف وصلت لايدي. الدكتوره هناك هتيجي تقول لي يا دكتوره انت بتضحكي عليا، ما انت لابسه الانتيريور ابدومينال وول وبتخبطي عليها، the wave is going to be transmitted to your other hand through the anterior abdominal wall. اقول لها لا، ما انا حاطه ايد العيان كده to abolish عشان تمنع to prevent transmission of the wave through the anterior abdominal wall. And this is the third method and this is called the transmitted thrill. وهنقف هنا ونقول سؤالين مهمين جدا. اول سؤال what are the causes of ascites؟ واحد خبطت على بطنه لقيت عنده ascites، استسقى ميه. what are the causes of ascites؟ number 1 من كل بستان زهرة تاخد زين. بتتقسم كذا تقسيمة. أول تقسيمة generalized causes of ascites، يعني ascites والجسم كله منفخ. وفي localized causes of ascites، يعني ascites بس من غير تنفيخ في الجسم، دي تقسيمة. وفي تقسيمة تانية بتتقسم إلى ترانسوديت وإكسوديت، دي تقسيمة تانية ماشي. فممكن نعمل دي مع دي، يبقى نقول ايه generalized causes of ascites، ايه الحاجات اللي تعمل لي ايديما في الجسم كله والبطن كمان يبقى فيها استسقاء، ودول كلهم ترانسوديت. نمبر 1 هيباتيك، نمبر 2 ايا كان بقى شو سبب الهيباتيك مش هنخش في التفاصيل. نمبر 2 كارديو زي راس فنتريكولار بيكوسيتيك بريكاردايتس بريكارديا تامبونات والكلام ده. نمبر 3 رينا نفروتيك سندروم ورينال فيلير والكلام ده. نمبر 4 نيوتريشن، الاربعه المصمومين هيباتيك كاردياك رينال نيوتريشنال ايه؟ هايبو البومينيميا او هايبو بروتينيميا. ادي الاربعه كوزز ينفخوا لي الجسم ويعملوا لي اسايتس. امال ايه اللوكال كوزز بقى؟ ودول كلهم ترانسودين. امال ايه اللوكال كوزز بقى؟ دول اغلبهم اكسودين او تقريبا كلهم اكسودين. زي ايه؟ ايه الكوز اللي في البطن يديني اسايتس بس من غير الجسم كله ما ينفخ؟ نمبر 1 اني نوع؟ بيريتونايتس تديك اسايتس واشهرها ده انا في الامتحان والله ثابته واقول لهم اسايتس واقول لها اسيد فاس بس اللاي، تقول لي ستافيلوكوكس يا بنتي بس اللاي ستافيلوكوكس يا بنتي بس اللاي اسيد فاس، او لا ناقص اقول لها ايه؟ قطه ليها ديل وبتنونة ويبقى اسمها ايه؟ برضه ما بتقوليش قطه. معدته بيبقى نرفز شويه. نرفز ايه يا بنتي؟ ده انا بدادي وبهشك وبدلع. ده في الريس. طيب يبقى اشهر نوع يعمل لي بيريتونايتس ايه؟ تي بي بيريتونايتس، توبركلوس بيريتونايتس. يجي العيان بقى سايتس ما عندوش حاجه، شويه فيفر وتوكسيميا وبتاع ومفيش مش منافع. تي بي بيريتونايتس. ايه تاني يديني لوكال انا قلتها لوكال مالجنسي في الابدومين تديني اسايتس. زي ايه؟ مالجنسي في اي حته، في الادرينال في الاوفري سكندريس في البيريتونيوم، اي لوكال مالجنس ميزوتيليوم، اي حاجه تديني لوكال مالجنسي. وفي الحاله دي الاسايتس بيبقى بلادي. وفي عندي نوع اللي هو اسمه كايلس اسايتس اللي هو obstruction of lymphatics. يبقى دي اسباب الاسايتس. في سؤال بقى هام جدا ينزل نظري وينزل شفوي وكلينيكال وكله. What is the pathogenesis او الميكانيزم of ascites in a case of liver disease؟ يعني عيان عنده liver cell failure او liver cirrhosis او liver disease يجي له ascites ليه؟ نمبر 1 الليفر هي المصنع الاول بتاع الالبومين في الجسم. ليفر بايظه مفيش البومين يبقى هايبو البومينيميا او هايبو بروتينيميا. نمبر 2 بورتال هايبرتنشن، وده اقلهم اهميه. بورتال هايبرتنشن بيساعد على لوكاليزيشن اوف ذا اسايتس في الابدومين. حنين قوي جميل. اوعى تكون هترد. مين اللي طالبك يا حماد؟ واحد من العينين فوق؟ تعال. انت عندنا محمود الخامس. طيب يا حماد يبقى نمبر 1 هايبوبروتينيميا، نمبر 2 بورتال هايبرتنشن، نمبر 3 بس عليكم خفقتم. لماذا هذا يا هذا؟ ها؟ هو الشطه الهوتر ديش عشان الاستروجين برضو؟ ده معنى كده الستات كلها ماشيه منفخه يعني؟ قصدك ايه يعني؟
انا مش فاهمه انت عمرو، انت اخرتك على ايدي. ايه اللي بيعمل لي توتال ويبقى نمبر 3 توتال ووتر ريتنشن. نمبر 4 جوتو ايه توتال ووتر ريتنشن ده؟ ايه اللي بيزيد عندي؟ برافو عليك، الدوستيرون. هو الالدوستيرون هرمون اللي بيفرز ده بيتكسر فين؟ في الليفر. طب الليفر بايظه هيتكسر، يبقى عندي هايبر الدوستيرونيزم. والالدوستيرون كهرمون يعمل لي توتال ووتر ريتنشن، يديني اسايد، وده اهم الاسباب على فكره. يبقى اهم سببين الممتحن بيبقى عايز يسمعهم: نمبر 1 هايبوبروتينيميا، نمبر 2 هايبر الدوستيرونيزم، نمبر 3 توتال ووتر ريتنشن. لو قلت دول تاخد 3/4 النمره، سواء كملت بقى او ما كملتش. تخش بعد كده بقى بورتال هايبرتنشن. يمشي عيان الليفر بيبقى اكثر عرضه للاصابه بالبيريتونايتس، دي معروفه ودوكيومنتد. يبقى the incidence increased incidence of peritonitis. نمبر 6 ليمفوريا، دي مكتوبه في بعض الكتب، اوكي، ويعني مش مقتنعه انا بيها قوي، لكن مكتوبه فبقولها. ليمفوريا الدنيا بيبقى الفلويد كتير وبيبقى ضاغط على الليمفاتكس، فبيبقى تسريب الليمفاتكس مش مظبوط، فاللي بيحصل ان الاسايتس بي دي مكتوبه وموصوفه، انا مش مقتنعه بيها بس بقولها عشان مكتوب. يبقى هايبوبروتينيميا، هايبر الدوستيرونيزم، توتال ووتر ريتنشن، بورتال هايبرتنشن، increased incidence of peritonitis، وليمفوريا. 6 ما ينقصوش، فيري امبورتنت. كده خلصنا الايه انسبكشن والبالبيشن والبركشن. فاضل لي اخر حاجه في الابدومين خاص اللي هي الاوسكالتيشن. ممكن نمسح الاخ برعي ده. هاوسكالتيت ايه في الابدومين؟ هي ايه يا جماعه؟ في ايه؟ صباح الخير. على فكره نسيت اقول لكم الا الان، استني. لو انتوا بتيجوا نايمين انا ما بتضايقش ابدا ابدا. لو حد عايز ياكل ياكل، لو حد عايز يشرب يشرب، لو حد عايز يجيب بسكوت وشوكولاته معاه او بيبسي او اي حاجه، انا ما بتضايقش خالص. يو كان دو ذس، نو بروبلم بالنسبه لي. لكن مش هلاقيكم بقى فرشين وجايبين فول وطعميه وبتاع كده، لا. انما لو عايز تاكل مثلا سندوتش مش عندي مشكله خالص، عايز تشرب بيبسي، اللي انت عايزه مفيش عندي مشكله. المهم ان انت تبقى اتنت، ماشي؟ دكتور بعد نعم. الالدوستيرون مش هيجيب ملح في الفيسلز وبعد كده الميه تروح ورا الملح. ايه اللي هيخليه يجمع في الميه تروح ورا الملح ازاي؟ ليه كويس يعني؟ ايه اللي هيخليه يجمع في ولما يزيد البريشر جوه الفيسلز هيروح فين؟ بس اشمعنى يعني في انا ما قلتش لوكالايز، انا قلت ده one of the causes الهيباتيك ديزيزز الاول one of the causes of generalized edema. الجسم كله منفخ وفيه اسايتس. صباح الفل. اسكالتيشن، هطلع السماعه بتاعتي وهسمع اول صوت عندي نورمال بيتسمع هو الانتستينال ساوند. هيسمع ازاي؟ كتب بقى تقول لك ايه؟ حط السماعه على شمال امبلايكس، كتب الثانيه تقول لك لا والنبي تعالى يمين شويه، كتب الثانيه تقول لك بس فوق 5 سم. امسك سماعتك حطها في اي حته في الابدومين واضغط شويه، هتسمع صوت الايه المصايب ايه. دي صوت الانتستينال ساوند and this is normal فينا كلنا، والريت بتاعهم from 6 to 8 per minute. نمبر 2 هسمع صوت ايه تاني؟ هسمع صوت هم. فاكرين الهم؟ شرحته قبل كده. ايه هم هم؟ هم ده شرحته قبل كده وقلت صوت الهم ده اللي هو ايه؟ ده عباره عن ايه؟ هاي فاسكولاريتي، بلوك كتير داخل وخارج داخل وخارج. يبقى بالمخ كده هيتسمع في حالات البورتال هايبرتنشن. احطه على الليفر اسمعه في حالات البورتال هايبرتنشن، احطه على الكبوت ميدوزا لو عندي اسمعه في حالات البورتال هايبرتنشن، وممكن احطه على السبلين اسمعه في حالات البورتال هايبرتنشن. اوكي؟ ممكن يسمع في حاله ثانيه لو انا عندي هايلي فاسكولار تيومر في الليفر. ساعات الهيباتوما بتبقى هايلي فاسكولار. فاكرين الثايرويد لما قلت يتسمع في الثايروتوكسيكوزس عشان هايلي فاسكولار؟ برضه لو انت عندك تيومر في الليفر هايلي فاسكولار ممكن تحط فوقيها تسمع الهم. بلاد داخل وخارج. اوكي؟ يبقى ده تاني صوت. الثالث الرب. ايه الرب ده؟ الرب ده is a harsh gritty sound. This is the rub. هيتسمع فين؟ رب يعني inflammation، حاجة inflamed بتحك في حاجة تانية، فاسمع الحكة دي تديني كده. يبقى اسمعه فين؟ هو ايه الانفلام؟ احط السماعة على الليفر، ممكن اسمع الرب في حالة inflammation of the capsule of the liver اللي بسميها كابسولايتس او بيريباتايتس. احط السماعة على السبلين، ممكن اسمع الرب في حالة inflammation of the capsule of the spleen اللي بسميها كابسولايتس او بيري
سبلينايتس. يتبقى لي اخر صوت نمرة 4 اللي ممكن اسمعه في الابدومين، وده اهم صوت اللي هو البرويد. وقلت برويد دي شرحتها قبل كده في الجنرال اكزامينيشن، وقلت برويد دي كلمة فرنساوي المرادف بتاعها بالعربي بالانجليزي نويز وبالعربي دوشة. وقلت ان الاصوات اللي بتتسمع على الهارت نوعين، صوت لا ياخد حيز من الزمن الا ثانية اللي هو خبطة عندي الهارت ساوند، وصوت تاني ياخد حيز من الزمن وبسميه ميرمر، بياخد طبعا على حسب نوع الميرمر، رب او اوكي. دبل اورتك ستينوز، اورتك ريجرشن، دبل اورتك مايترال ستينوز، رب رامبلينج ميرمر اقل اكسنتويتد فيرست ساوند. اوكي، يبقى الميرمر هو الصوت اللي بسمعه ياخد حيز من الزمن. لو سمعته على الهارت، يعني ايه على الهارت؟ يعني واحد على الاربعه فالف، يا بالمونري يا مايترال يا ترايكاسبيد، اوكي، يا اورتك، يبقى اسمه ميرمر. لو هو نفس الصوت اتسمع على حته تانية بره الاربع اماكن دول هيبقى اسمه برويد. عرفنا؟ عشان كده قلنا الاورتك ميرمر تتسمع هنا، سيستوليك اورتك ميرمر تتسمع فوق على الكاروزه، دي بقى اسمها سيستوليك برويد مش ميرمر. هسمع فين بقى البرويد ده؟ هيسمع على الرينال ارتري. هسمعه فين على الرينال ارتري؟ ممكن احط السماعه على اللون يمين وشمال. يهمني قوي الرينال ارتري ستينوزس ده في حالات ايه؟ سيفير هايبرتنشن، الاقي شاب او بنت صغيره 20 28 25 في العشرينات وايرلي 30 وتجيلي اسلام بلاد بريشر الاقيه 210 على 120 او 130 في شاب صغير لا اثيروسكليروزس ولا حاجه. يبقى هنا لازم اعرف ان في هنا عندي مشكله. العيانين دول كتير قوي منهم يطلعوا رينال ارتري ستينوزس. احطها وافضي الاوضه واركز واحط السماعه واسكت واسمع، لربما اسمع برويد. لو سمعت البرويد يبقى انا عندي احتمال رينال ارتري ستينوزس هنا. اعمل ايه في العيانه دي؟ اروح اعمل لها انجيوجرافي، يعني ايه؟ حقنه صبغه ومستنيه شويه واروح مصوراها، تصور لي الارتري والصبغه ماشيه جوه الارتري، واروح شايفه الصوره الاقي حته ضيقه ماشيه الصبغه وتيجي عند حته في الرينال ارتري يبقى ستينوز، يبقى دي رينال ارتري ستينوز. بعمل فيهم ايه دول الناس دي؟ ابعتهم الجراحه يروحوا فاتحين ومركبين ستنت، حلقه كده توسع لي الحته المقفوله، يوم الدم يمشي عدل للكدني، العيان ينزل البلاد بريشر بتاعه نورمال اون تيبل قبل ما يتحرك من مكانه. ايه اهميه كده؟ ان انتوا فاهمين ان الهايبرتنشن this is not a treatable disease، ده مش ديزيز بياخد علاج ويخف، this is a controllable disease، يعني I control the blood pressure to the normal ويفضل بالدواء بقية عمره حتى اخر يوم في عمره، عاش سنه عاش 20 هو ماشي على الدواء متظبط، وقف الدواء البلاد بريشر هيعلى. اوكي؟ مو 99% من حالات الهايبرتنشن كده، ما عدا نص في المية اللي بسميه secondary hypertension او due to a cause. بمعالجة الكوز برحم البني ادم ده اللي هو صغير في السن من انه ياخد دواء بقية عمره. يبقى ده حاجة لابد ان تحترم ولابد ان انا ابحث عنها وادور عنها، لان دي بترحم العيان ده، وده سيفير هايبرتنشن، يعني مش هيتعالج بقرص، ده هيتعالج بثلاث اربع انواع from different anti hypertensive، لان نفسه في اليوم بياخد له 4 حبوب لغاية اخر عمره. طب ما انا اشخص رينال ارتري ستينوزس دي، يعمل عملية ويرتاح بقية عمره واريحه من انه يفضل ياخد دواء بقية عمره. عشان كده دي فيري امبورتنت. هو ليه عيان الرينال ارتري ستينوزس يجيله سيفير هايبرتنشن؟ البلاد بريشر لما يروح البلاد سبلاي لما يروح قليل للكدني، الكدني بتتضايق قوي تقوم مطلعه رينين. خلاص؟ الرينين يخش في الرينين انجيوتنسين سيستم، انجيوتنسينوجين يغير لي مش عارف 1 ل 2 ولا 2 ل 1، وفي الاخر يديني ايه؟ ها؟ سولتان ووتر ريتنشن، ويديني ايه؟ الدوستيرون. السولتان ووتر ريتنشن يرفع الضغط ويديني فازو كونستريكشن نمرة 1، وسولتان ووتر ريتنشن وهايبر الدوستيرونين. يبقى انا عندي الدوستيرون يزيد يعمل لي سولتان ووتر ريتنشن، وعندي فازو كونستريكشن، الاثنين مع بعض يعملوا قفله، ضغط العيان يطلع فين؟ في السقف. حط السماعه كده عشان اسمعه في اللون يمين وشمال، وسكت الناس خالص عند الافيري فين. This is very important. نعم. ممكن تسمعه على الفرونت لو انت عارف تجيب رينال ارتري، هتنزل تحت الامبلايكس ب 3 4 سم يمين وشمال وتسمع، بس الاوقع طبعا الاقرب في اللون. كده انا I finished
كل الابدومين. في اسئله بقى شويه بتتسال في الاخر، احنا قلنا تقريبا كل الاسئله اللي ممكن تبقى تتسال في حاله ابدومين. يتفضل لك الدايجنوز. لو انت عندك في الدايجنوز حاله، اي دايجنوزس في الدنيا، في باثولوجي وفي اتيولوجي وفي كومبليكيشنز. الباثولوجي مثلا هتقولي this is the case of liver cirrhosis. الاتيولوجي ايه سببه؟ يعني هتقولي لو الولد بوست هيباتيتك هيباتيتس بي او سي، هتقولي بوست هيباتيتك ليفر سيروزس. كويس؟ او ليفر ديزيز لو كان هيباتوميجالي. لو هو مش بوست هيباتيتك هتقولي بالهارزيال، فبس تقولي الاتيولوجي لو انت عارف يا بوست هيباتيتك يا بالهارزيال، يعني بالهارزيال هيباتوميجالي او بالهارزيال ليفر فايبروزس او بوست هيباتيتك ليفر سيروزس. يبقى كده ده اناتوميكال وباثولوجيك، اتيولوجي وباثولوجي. فاضل الكومبليكيشنز. ايه الكومبليكيشنز بقى بتاعه الليفر ديزيز؟ يا العيان داخل لك في ليفر سيل فيلير، هتلاقي عنده كل المانيفستيشنز اوف ليفر سيل فيلير اللي هي ايه؟ لابينج تريمورز، بالمر اسمها ايه؟ بالمر اريثيما، سبايدر نيفاي، الفيتور هيباتيكس، كله بقى جوندس كله. فتقول لي البيشنت داخل في ليفر سيل فيلير. يا اما هتلاقيه كومبليكيتد باي بورتال هايبرتنشن، وانا قايله لك المانيفستيشنز كلينيكالي اوف بورتال هايبرتنشن اللي هي 3 اهمهم بورتو سيستميك شانت وممكن سبلينوميجالي واسايتس. يبقى الدايجنوزز عايز تاخد الفول مارك، يبقى دي از كيس اوف بالهارزيال ليفر فايبروزس لو شانك الليفر او هيباتوميجالي complicated by the presence of portal hypertension. تقول له ايه؟ شفت ايه؟ manifested by سبلينوميجالي مثلا او اسايتس او بورتو سيستميك شانت. عرفتهم منين؟ عندك كابوت ميدوزا يا فروم ذا هيستوري، في هيماتيمسيس وفي فايلز بتقرر. كده عداك العيب، اخدت الفول مارك في حاله الابس. طيب خلاص كده هنبتدي نشوف الحاله. نعم احنا علينا ان احنا فايندنجز ولا تدريس عملنا ايه؟ عليك التكنيكس نمبر 1 والفايندنجز نمبر 2. فتحت